لي اليوم تنسولوا الناس شكون الافضل بالنسبة لهم، واش بن كيران ولا عزيز اخنوش في الحكومه؟ وبحال اللي بغيتي انت وصافي. لا، دابا كنسولك انت كمواطن. لكن انا ما عنديش مع الكره، نجيك من الاخر. ناس عزيز عليا افلام ومن تما كنا كنتفرج فيهم بزاف، ولكن عزيز عليا باش نتلاهاو مع الوقت وصافي. شكون هو بن كيران؟ ولكن حيت انا ما عنديش مع الكره، حنا دوزنا حقنا في الكره. شكون هو عزيز اخنوش؟ انا ما عارف واش كاين. شكون رئيس الحكومة المغربي؟ انا ما عارفش، ولكن انا مع افلام، الله يجعل البركه. افلام وكره؟ لا، الكره لا. ما جاك غلا ما والو؟ لا. ما جاكش الغلا؟ لا، حيت انا كنتفرج افلام بزاف، وهذا عاوتاني ديال هذا شي اللعاب بحال قدوفار، بحال كاين ديال الريكار واخا. كتخدم انت؟ انا خدام. اش كتخدم؟ اللي كان. بغيتي الناس مسؤولية ديال رايك مثلا شنو خاصك؟ والله ما كل واحد يعول على راسو صافي، فهمتي؟ لما انا خدام بالدراع ديالي وبالعرق ديالي، وخا الناس هما يضيعونا، ما كاينش حتى المشكل. ونضيع.